سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا على خير وصحة لاباس. مرحبا بكم في القناة تاعي، هذه اول فيديو ليا. ان شاء الله دعموني ان شاء الله بال like و commentaire، ان شاء الله تعجبكم الوصفة الاولى. نبداو ان شاء الله بالوصفه تاع jus تاع القارص منعش يا البنات بزاف بزاف. نبداو بحبيبات القارص، 4 ولا 5 حبيبات، نديرو zeste كيما راكم تشوفوا. كي نكملوا كامل الحبيبات نكملوا الوصفة ان شاء الله. والوصفه بزاف بزاف توالم للصيف، هاد السخانه، surtout هاد الايامات مع هاد السخانه. هذا واش ندير كل يوم هنايا يا البنات. بعد ما كملت كامل القارص، درت كامل ال zeste، هنايا نديرو السكر. عندنا كاس تاع السكر تاع 220 مليلتر، نزيدو السكر لل zeste ونخلطو مليح مليح، نعبزو مليح على ال zeste باش يخرج كامل النكهة تاعو والسكر يدي كامل النكهة تاع الليمون. بعد ما نكمل انا نكون عصرت هذيك le jus citron تاع اللي درت منهم le zeste، نضيفو le jus citron، نضيفو une cuillère, une grande cuillère de la vanille، ملعقة كبيرة تاع فانيلا. نجيبو le bras mixeur ونخلطو مليح مليح، نعطولو وقت للسكر باش يذوب مع le jus citron. نخلطو très très bien كاش 2 ولا 3 دقائق. كي نكملو، voilà كيما راكم تشوفوا، نخلطو مليح مليح، نعطولو وقت مليح. و le plus important لازم يديرنا هذيك الرغوه باش تعرفوا بلي le jus تاعكم راهو مليح وخرج لكم bien. هنايا نزيد كاس حليب بارد تاع 220 مليلتر، كاس تاع 220 مليلتر. وهنايا نجيبو ريتله تاع ماء بارد، نضيفو الماء ونخلطو كيف كيف، ما نحبسوش بال bras، نخلطو مليح مليح. وكي نكملو نزيدو مغرف صغيرة تاع ما زهر، كيف كيف نخلطو مليح. كي نكملو نزيدو هذوك les tranches تاع le citron وربطه مليحة تاع النعناع باش يمدوا لنا النكهه، نضيفو نكهة تاع citron والنعناع يضيف لنا نكهة، une fraîcheur بزاف بزاف شابه. وهنا العصير تاعنا راه واجد، ندخلوه الفريجيدير لمدة 4 على 5 سوايع باش يطلق le zeste و citron والنعناع، يطلق هذيك البنه. هنايا درت لكم un dressage sur place rapidement، وبصحتكم يا البنات. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، واللي جربتها تخلي لي commentaire تقول لي الا جربات وجاها بنين. ان شاء الله تعجبكم في هاد الايامات، ديروه في هاد الايامات سخانه. والى الملتقى ان شاء الله.